بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ويقول تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم الميت يعذب في قبره بما نيها عليه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد فيا عباد الله يا قبروت ربي اتقوا الله تعالى ربي صداد أمة إسلاما ربها صدانو هل كان في قويا غنما في قلقلة كيسة ربها صدانو حاسن كيف النو دنيا تنقباني أنا حاسن كيف النو ربي سبحانه وتعالى اتقوا الله يا المنما ربي صدادا ولتنظر نفس لبون حالالتو بوريف مال دلغدي وصو بوريس هم بيرنگيني أرتا مالي ربي براقبا حالالتو جا خلافكما خطبة درد بتما تري واي نما دويرت إيودا نبي محمد عليه الصلاة والسلام الميت يعذب نمني دويخون ني عذابما ني قطاطما سببا فر إسادة إرتي بويتي جنة محمد عليه الصلاة والسلام يا نما يرو نمني دوي يا انت الإسلام هيوكا كان مسجد الدين خيرو كان صلاة يا نما إسلاما كما كان كي مسلمة لغند مسلمة ديني دبتا نيروبا مسلمة تياسو جرا يا نما إسلاما كما كان سي مسلمة وجي سرام فكان ندلغين وان سمدا لين دبتين وربي ولي سيبوس ندلغين جيروتان تي كيست دواتان تي كيست أراكي دنيا تنا كيست غارو مدلغت أتوني ديمتا كرسي أما قبت دنيا دا تنا إراني بوتا هنگوما من نارا يجيتو هنگوما من نارا كرا ريتو شاكلتي خرات تموين شاكلتي جرجرتي ربي ولي تموين نبي محمد عليه الصلاة والسلام نمني دوي سببا آلين الرد إيوتف ججة يا جباكين يا غاريكنا يا روجانين نبي محمد عليه الصلاة والسلام ملائكانا كجتون جنة مخنان إذا نتي جبادا جتين النبي محمد عليه الصلاة والسلام جبار ربي ملاجرا هنجرو نما دوين فارسين أوبسي صبري إفكابي وصول نفسي يا وامي كده وتو رد رخايتو نما ساني سبب سوا ربي بران نبي خدو إلى منغلو خدو إنديبو إيغا خدو إنديبين أتمال قد ربي والله ربي واني سافرتي بيشا سافرتو إساك كني أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ورا يرو مصيبان التبوت يرو ركون التقلت يرو مصيبان إسان تويته إنا لله وإنا إليه راجعون جيتشا كان جئ أمة سن ورق أجيل جي رب سبحانه وتعالى رب العالمين سبحانه وتعالى وصما أربو وصما بيكو وصما بمقامو ملائكة قافت وصوانا تجت بيكو وصوانا تجت رقيو ملائكة رمال جان قبريتك يسون يرو إسنما جالة يرافوتني أجيفتا مال جيني يجي قافت ملائكون مال جنين يا ربي واتكن جنة الحمد لله ملي واتكن دبني ابنو له بيتا في الجنة مكاني سادا منا فاروجي أمو جنة كيسان فجارة جي رب سبحانه وتعالى يرو ilmo gaarii abbaa gaarii fira gaarii inni sirraa fuudhu alhamdulillah yoo jette alhamdulillah hin dandee jannata mara si jaar meelaali kennaa rabbul aalamiinaa bira jiruudhaan alhamdulillah afaaniin jettuun fooqichi dargatte kanaaf nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam ummi salamaarra seenee abbaa salamaadhaa gaafa du'e ija walii qabee tartiiba deebisee warraan akki jeen inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun jecha kana jaa وسيلة غاري بكبوا غاري وكيل غاري بكنوبو سجيا
ji'a jenne Muhammad alayhi salatu wassalam. Salamaan akki jette qalbii kee keessatti namni abbaa salamaa naa caalu ka ganaa nama isa caalu an argadhu ni jiraayi je'eetiif gaafadha jette. Garuu ergamaan qaaliin isaadhaa hafan qabdu waan ta'eef nama abbaa salamaa caalu bakka naa buusi jii rabbi kadhadhu shari'aan akkana jettiinaan jennaan qaaluma isaa godheetiin ajaja isaa fudhadhee nama isa caalu bakka naa buusi je'eetiin rabbi kadhadhee jettu Ummi Salamaan. Waa xiqqoo yogga turru nama abbaa salamaa caalu ergamuma rabbii kanaafin haadha manaa tahee milkaawee jettu. Kanaaf obboleessa Islaamaa obboleettii Islaamaa yeroo namni du'e yeroo namni tokko deeme duniyaarraa jecha hamaa dalagaa hamtuu waan fokkattu waan dalaydan shari'aa wal madaisaa dalagaa yookaan dalagaa daaraa bubbeen fuutee kasin irraan taane inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.